إلى كل فتاة باعت نفسها باسم الحب، إلى كل فتاة خانت أهلها من أجل الحب، إلى كل فتاة أغضبت ربها باسم الحب، إلى كل فتاة تألمت، سامحت، بكت، دلت باسم الحب. أنام الحبيب الذي خنت أهلك من أجله، أنام الحبيب الذي سهرت الليلة بكيت وتألمت وانقهرت، أنام الحبيب الذي لا طالما دافعت عنه وأخبرت العالم أنه مختلف، أنام الحبيب الذي كنت تأخذين من وقتك بالساعات الطويلة وتنسي دراستك، دينك، أسرتك، وتجلسي على هاتفك لتحادثينه وهو يروي لك كلاما من الحب الكاذب. أخبريني يا صغيرتي، متى كبرت؟ متى كبرت لتصبحي من ضحايا وعود كاذبة وأحلام وهمية لا يقصها واقعك؟ ماذا فعلت بنفسك يا صغيرتي حين دخلت عالم الوحوش وما زالت ملامح البراءة مصورة على وجهك، وتظنين أن هذا العالم ستكون فيه سعادتك وأفراحك؟ لماذا جعلت أحمقا غبيا لعوبا يقلب مسار حياتك؟ يا أختي، أقسم أن الذي يواعدك في الحرام باسم الحب فهو شخص كاذب. أقسم أن الذي يضيع وقتك من أجل من فراغه فهو شخص كاذب ولا يعرف للحب معنى. آه يا امرأة، تركضين وراء الأوهام، تركضين وراء الأهلام، وراء شخص لم يقدم لك إلا الأوجاع. ثقي بي، ثقي بي، فالتي تخاطبك امرأة مثلك أيضا هي خانت وتألمت وصبرت ودلت من أجل شيء ليس له محل من الإعراب. لا تثقي برجل ركض خلفك كثيرا، أو رجل تلذذ بقوامك وشكلك، أو رجل رآك مختلفة فأراد إفسادك. أركضي نحو الذي جاء بأهله ليطلب يدك، لتكوني له زوجة وأختا وأما وحبيبة، فهذا هو الوحيد الذي توجد سعادتك معه. احذري يا أختي، فالرجال كتاب وشاعرين ولكلام الغرام حافظة. إياك أن تثقي بكلمة منه فإنه كاذب.